آخر وصية: لما تكبر هتلاقينا في التاريخ باب صغير حيدروه مكتوب عليه شعب ساير. مش بعيدة يعلموكم في المدارس وقتها إن اسمها نكسة يناير. قل لي جيلك الحقيقة، قل لهم ما كانتش نكسة، وإننا احنا ابتدينا وانتوا دوركم جاي لسه. سبت لك حب الغلابة، ناس كتيرة، جيش عرمرم، إن جم يقيدوك بالفلوس ويسكتوك قل لهم أنا زي أبويا في عز فجره، لعمره كل فضلة موايد ولا عمره رمرم. سبت لك حب الغلابة أغلى من كل الذهب واكتر وأعظم. وأنا أصلي واخد على الوجع، أنا أصلي واخد على الوجع، وأما الجراح بتصيب جدع بيصير وجعها ب100 وجع. تعرف يا بحر ال100 وجع، وجع اللي حبيتها وسابتني، ووجع اللي بعينيها سابتني، وجع اللي عملت مني رمل في جعر جوفك رس سابتني، و900 مليون وجع للذكريات. أصل المحبة يا بحر مش فترة وتعدي، ده عمر شايل صوت هزاري وغلب جدي، فكر طايح يوم يجيب وشهور يودي. عدد الشماسي والكراسي والبنات، عدد الرمال، عدد المطر يا ابو قلب اكسم من الحجر. كل اللي فاكرينك بتجمع للحبايب شملهم عالم بقى.